أقسم بالله العظيم وقد أقسمنا على احترام الدستور لن نتوانى مطلقا عن استخدام أصلاحية دستورية. الكويت نمنا بالشارع بدون الكويت أيام الغزو نبي نحافظ على بلدنا. ما أبي شيء، هذه معاملات ولا أشياء أخرى. أنا أبي فقط أن تكون الدولة مستقرة وقوية بحكومة قادرة وقوية في مجلس يساعدها على الحق. ما أبي أي شيء الآن. واللي يستأذن الرئاسة أن توزعها لوحة للانتخابات البرلمانية التي مضت قبل شهور. تدرون يا أخوان كم كلفت هذه اللوحة؟ كلفت 14,000 دينار كويتي. انتخابات مجلس الأمة الماضية اللي شابه أخطاء كثيرة كلفت هذه اللوحة 15 أو 17 أو 14,000 دينار كويتي. هذا الأمر منو يقبل فيه بالكويت؟ هذا الأمر هو اللي وصلنا إلى حالة من الاحتقان، من فقدان الثقة. هذا الأمر تم بعيدا عن ديوان المحاسبة. هذا الأمر تم بعيدا عن لجنة المناقصات المركزية. هذه قوانين يا أخ علي انتهكت. هذه قوانين صار لها الآن 45 سنة. شلون ممكن مسؤول في الداخلية يرسي حق مباشر لشركة بأكثر من 5 ملايين دينار ويصرف لهم الفلوس بدون لجنة المناقصات، بدون ديوان المحاسبة، بدون وزارة المالية، بدون احترام تقارير ديوان المحاسبة، بدون احترام تحفظات المراقبين الماليين في وزارة المالية. كل الكويتيين سواسية، كل شيء ناخذ ونعطي فيه إلا الكويت. أرقابنا له، أرواحنا له. مرشحكم علي سالم الدقباسي، ثقتكم أمانة، الدائرة الرابعة.